خاصية طال انتظارها في واتساب قادمة لنا جميعا، وأيضا جهاز تم تسريبه جدا رايق لو تأكد من جوجل. وبالتأكيد تيك توك ترى شغالين تمام في أمريكا وسووا اتفاقية غريبة من نوعها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بتيك توك اللي نعم سيستمر في أعماله في الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن مع قرار مختلف بتعاون ما بين تيك توك، أوراكل ووالمارت. والمارت شركة جدا ضخمة، عندهم سلسلة سوبر ماركتات جدا كبيرة، فهم اللي بيتكفلوا بالتسويق وبالتواجد الرسمي لأمور التسويق والانتشار في الولايات المتحدة الأمريكية. وأوراكل بيكون عليها مسؤولية الحفاظ على بيانات 100 مليون مستخدم أمريكي للتطبيق في الولايات المتحدة الأمريكية. اتفاقية تشمل 20% الخاصة بتيك توك وهي أعمالهم في الولايات المتحدة الأمريكية. حيكون في الأمر حفظ البيانات، وحيكون في الأمر أيضا تسويق وانتشار جدا كبير، وأرباح تتقسم على نفس الثلاث شركات، تتكلم على أوراكل والمارت وأيضا على تيك توك. فنعم تستمر التطبيقات في أخذ النجاح بأنها مصدر أساسي للدول المحاربة عليها أو محاربة عشانها. الطلب المسبق على البلاي ستيشن يواجه صدمة جدا كبيرة من المستخدمين، مو بالمملكة العربية السعودية فقط بل حول العالم. كمية الأجهزة اللي عرضت للطلب المسبق لم تكن كافية بحجم الرغبات اللي موجودة عند الناس لطلب هذه الأجهزة. شخصيا بعد ما بدأ الطلب المسبق بكم دقيقة ما أمداني ألاقي أي نسخة أطلبها، وأيضا الإكسسوارات هو الشيء الوحيد اللي متوفر. فكرة بلاي ستيشن أنهم يطرحوا كميات قليلة بناء على تسويق أكثر حيجيب للجهاز هذا الأمر شيء جدا مو مرغوب ومو مستحسن من المستخدمين، ولكن يجيب لهم زخم إعلامي جدا كبير. وللأسف طبقوها كمان هذه المرة، لأنه أتذكر على البلاي ستيشن 4 كان في نفس المشكلة أو شيء شبيه فيه. الفكرة أنه الحين عندكم البلاي ستيشن 5، بلاي ستيشن وعدت الحين بأنهم حيتمموا طرح جديد للطلب المسبق خلال الأيام القادمة، وأيضا حيوفروا أعداد أضخم وأكبر للبلاي ستيشن إلى نهاية السنة أو على نهاية السنة، فتكون جاهزة للناس بحيث أنه ما تنتهي هالسنة إلا يكون موسم الأعياد اللي في الغرب لنهاية السنة يكون استغلوا بلاي ستيشن صح بالأجهزة. أنا شغال اليوم قضية مؤامرة على كل شيء. واتساب يجيب التحديث اللي طال انتظاره قريبا للناس. حيتمكنوا مستخدمين واتساب مع تفعيل هذه الخاصية من تشغيل حسابهم على 4 أجهزة مختلفة غير جهازهم الأساسي، وكلهم حيكون فيهم المحتوى مقترن ومتوازن وأموره جدا كويسة. هذه الميزة شبه مؤكدة أنه خلاص في مراحلها الأخيرة تنزل البيتا للمستخدمين، فإن شاء الله بنعطيكم خبر صدورها رسميا والإجراءات الأساسية لاستخدام هذه الميزة، كون أنه يبغى لها بروتوكول محدد فيه كيفية حفظ البيانات بين مختلف الأجهزة والحسابات اللي تستخدموها للمزامنة ما بين الأجهزة. خليكم دائما مشتركين وفعلوا التنبيهات والأمر بيجيكم أول بأول بإذن الله. خلينا نتكلم على شوية تواريخ حتصير هذا الشهر. 22 سبتمبر مفروض يكون عندنا مؤتمر لشركة أوبو وإعلان جديدهم من الأجهزة. تاريخ 24 سبتمبر سامسونج وإعلان الفان إديشن الجوال الجديد التابع لسلسلة الاس 20. أيضا خلال هذا الشهر حيكون مؤتمر اللي هو الظاهر 23 ما بين التاريخين، حيكون مؤتمر أمازون وإعلان جديدهم من الأجهزة وبالذات المساندات الشخصية المنزلية. تختيم شهر سبتمبر حيكون في 30 سبتمبر ومؤتمر جوجل اللي من خلاله بيعلنوا عن أجهزة جديدة متوقع منها جهاز الكروم كاست اللي مع ريموت وتسرب له صورة. إمكانيات مختلفة في هذا الجهاز كون أنه يحمل نظام تشغيلي جوجل تي في، نعم مو اندرويد تي في، جوجل تي في، وهو النظام اللي تم الغائه زمان واستبدل باندرويد تي في. ولكن الرايق في الكروم كاست هذا والقطعة الخاصة فيه انه حيكون له ريموت تتحكم بنفس الكروم كاست من هذا الريموت، فما حيكون في اعتماد ضخم على التي في نفسه على نفس الشاشة اللي فقط تبغى منها منفذ ال HDMI. حيكون من خلال الريموت ايضا ازرار مخصصة لليوتيوب ونتفليكس، فتخيلوا انهم يحطوا زر لنتفليكس في الجهاز التابع لجوجل اللي اصلا يبغوا يوتيوب ينتشر اكثر. المهم نتاكد هذا الجهاز بيكون ب $49، والمتوقع الاعلان الكامل الرسمي لجميع اجهزة جوجل نهاية شهر سبتمبر.
فشهر سبتمبر حلو، امورنا طيبه، ممتاز. وين الايفون؟ الايفون متوقع انه يكون في اعلان رسمي في شهر اكتوبر، بيجينا خبر هذا المؤتمر، وباذن الله على طول بنعطيكم ان شاء الله تفاصيل المؤتمر والاجهزه اللي المفروض تطرح. واساس هذه الاجهزه الايفونات اللي متوقع يطلع اللون الازرق الغامق ذا الرايق اللي هو النيفي بلو، الازرق العسكري، وايضا متوقع يطلع لون احمر ثاني مش تابع لبرودكت ريد، ولكن لون احمر ثاني حيطلع على نفس الايفونات 12 بالايفونات الاربعه الاساسيه، 12 12 برو، 12 برو ماكس، و12 ماكس. اربع اجهزه تعطي تنوع جدا كبير للمستخدمين عشان يختاروا منها. وبالتاكيد عرفتوا انه وصلني الساعتين، عندنا ساعه ابل السلسله السادسه، وايضا ساعه ابل اس اي، كل الاثنين ان شاء الله بيبدا التجربه فيهم الرسميه. الاساسيه اللي بركز عليها هي السلسله السادسه، لانه مع استخدام الاكسجين هل حيكون في منفعه ولا لا؟ قراءة نسبة الأكسجين في الدم، هل حيكون لي منفعة فعلية واقعية على أرض الواقع أو لا؟ هل هي تسوى أو لا؟ سويت لكم فيديو عن نفس فتح الصندوق للنسختين والتجربة، وموجود رابط هالفيديو في وصف الحلقة فلا تفوتكم. خليني أروح من الأجهزة الذكية للسيارات، ومخالفة ضخمة على أحد مستخدمين سيارة تسلا، ونتكلم على موديل اس. ما شاء الله عليه رايق الآدمي، حاط راسه نايم، منزل الكرسي الأمامي، واللي جنبه كمان منزل الكرسي، ونايمين في كندا في السيارة أثناء ما هي قاعدة تمشي حوالي 150 كيلومتر في الساعة، مروقين. فهنا صار في بلاغ من مستخدمين آخرين لنفس الهاي واي إنه في شخص قاعد يسوق بتهور بسرعة عالية، وقفتهم الشرطة، أو بلا صحتهم الشرطة ووقفتهم، وأيضا أصدرت مخالفة بحقهم من إلغاء الرخصة لمدة محددة، وأيضا من الغرامات الأخرى. الفكرة أن سيارة تسلا قادرة على هذا الأمر في الشوارع المتاح لها استخدام أو تفعيل خاصية القيادة التلقائية. للتوضيح، شركة تسلا دائما تقول إحنا ما لنا دخل كيف الناس تستخدم خاصية القيادة التلقائية، هذه مسؤولية شخصية لكل مستخدم. وما قد قالوا إنه في برامج يقدروا يحطوها على نفس السيارة تمكن الحماية للمستخدم ولما حوله، لأنه نرجع ونقول إنه إيلون ماسك دائما يقول مشاكل سيارات تسلا ليست في القيادة التلقائية اللي موجودة في السيارة ولا التقنيات اللي موجودة في السيارة، بل المشكلة الأساسية الناس الآخرين اللي موجودين في الشارع وما معاهم سيارات تسلا، وهم اللي يسوقوا، مو الكمبيوتر اللي يسوق زي التسلا رهيبة دي كذا مطلع لك لمعة. فنشوف وش بيصير معاهم. وفي شركات أمريكية ترى كمان قاعدة تحاول تجيب ابتكارات جديدة في عالم السيارات. كاديلاك بيجيبوا خاصية الاشتراك لمستخدمين سيارات كاديلاك CT6، ونتكلم على اشتراك يمكن خاصية تتبع العين لقائد المركبة وجعله يستغني عن مسك المقود باثناء وجود الكروز كنترول. الكروز كنترول المحكم اللي هو يصير دائما قاعد تمشي السياره على اللينات، امور طيبه بدون ما انت تمسك المقود او بدون ما انت تتدخل. الفكره انه دائما السياره تعرفوها لما تحط انت كروز كنترول في الهاي واي، كل دقيقه شيء تقعد تعطيك تنبيه انه لا امسك المقود، امسك المقود عشان تحط عليه تورك وتعرف السياره انك منتبه. فالسبسكريبشن، ارجع للاشتراك اللي بتسويه كاديلاك، يكون شهري ويمكن قائدين المركبه من تفعيل الكروز كنترول، والسيارة بتعتمد على عيونهم وتتبع عيونهم عشان يعرفوا انهم مركزين وامورهم طيبة، وما يضطر قائد المركبة لمسك الدركسون. حلوة دي. تركب سيارة تقول انت مشترك في الخاصية ولا لا؟ مو مشترك، اوكي طيب خلاص خلينا نروح سيارتي انا مشترك فيها، او نضبط امورنا هناك ويصير نخلص مشوارنا واغراضنا هناك. اصلا الخاصية دي مدري ليش للدرجة تابعين نفسكم على اساس انكم تتركوا دركسون. في احد يقدر يسويها في العالم العربي يترك الدركسون ويمشي؟ حديث الايموشن يو اي بنسخته ال11 اللي جاب بعض التمكين على نفس اجهزه هواوي اللي داعمه للايموشن يو اي 11. فنتكلم على اول شيء سمارت مالتي ويندو، تعدد النوافذ الذكي، وهذا التعدد يمكن اختصارات اكثر في هذه النوافذ والوصول لهم بشكل جدا كويس. وايضا خاصيه تصغير وتعديل حجم النوافذ الطافيه. النوافذ الطافيه شفناها في النظام التشغيلي اولا، ولكن الحين طوروا عليها قابلية انكم تغيروا حجم النافذة الطافية دي اللي تقدروا من خلالها تشتغلوا على الجوال بشكل جدا عالي، وهالنافذة تحطوا عليها مثلا نوتس او يكون فيها تطبيق محدد او شيء رايق. ومن اهم الخصائص لمحبين منظومة هواوي اللي عندهم جوال من هواوي وايضا لابتوب، كل الاثنين فيهم مسألة الملتي سكرين كولابوريشن بنسختها الثالثة. من اجمل الخصائص انه يكون عندك شاشة الجوال على لابتوبك، وايضا تعدد لشاشات الجوال والمهام على نفس اللابتوب حقك من هواوي،
هواوي، وكذا يكون الشغل افضل وايضا ادائك احسن بكثير. فالايموشن هواوي 11 اكيد نسخه جديده وجابت تحسينات جدا كثيره من هواوي على الاجهزه الداعمه لها. واختم بخبر للاسف سيء، والمحيط المتجمد الشمالي قاعد يظهر ذوبان اكثر للجليد اللي موجود عليه، ويعتبر اكبر نسبه من 40 سنه وثاني اكبر نسبه بعد عام 2012. نتكلم على ذوبان في نفس الكتله الجليديه اللي موجوده في هذيك المنطقه، اللي تسبب فيها وجود امواج دافئه تجي من تحت نقدر نقول الكثبان الثلجيه وجايه من المحيط الشمالي ايضا. فالفكره انه كثر ما ذاب الثلج كثر ما حيصير مشاكل وفيضانات واشياء اكثر في العالم، حسب ما كثير من العلماء يقولوا. وملاحظين اصلا سنه حلوه علينا كثير ادري ايش اقول. وملاحظين اصلا انه بالفعل التغيرات المناخيه اللي قاعده تصير في العالم قاعده تسبب ربكات في بعض الدول وفي بعض المناطق. وهنا ابغى افرق بين حاجتين يا جماعه. في ناس قاعدين يقولوا اوه عام 2020 شوف المشكله الفلانيه المشكله الفلانيه، وهذه مشاكل تعتبر وارده من اخطاء بشريه. في فرق بين المشاكل اللي تيجي من اخطاء بشريه، وفي فرق بين المشاكل اللي تيجي من نفس الطبيعه، واكيد رب العالمين سبحانه وتعالى ووضع الاشياء اللي قاعده تصير في هذه الكره الارضيه. في فرق بين الاثنين. المآسي اللي تصير من شخص يؤذي شخص ولا شخص يتسبب بإهمال مما أدى إلى مشكلة جدا كبيرة، هذه مشاكل نابعة من أفراد. هذه كان يقدر الأفراد نفسهم بإذن واحد أحد لو أخذوا الاحتياطات ضبطوا أمورهم. أما المشاكل زي الفيضانات والطوفان والأشياء هذه كلها اللي تيجي، هذه أشياء ربانية في الأرض مع الأشياء اللي قاعدة تصير في كوكب الأرض. فهنا نعرف إنه في فرق ما بين هذول الاثنين. وأيضا ربطهم بسنة، أحس إنه الموضوع جدا غلط. إنه مثلا ما شاء الله الأحداث ماشيين على كالندر رسمي صح؟ فالمفروض انه بعد 2020 امورنا تمام. لا هذه كره ارضيه قاعد يصير فيها كذا امور الله يعيننا. يعني تخيلوا يجي شهر اكتوبر، يجي واحد طوفان يكلم ثاني تورنيدو يقول له انت متى اكتوبر ولا نوفمبر؟ انا نوفمبر. اوكي لا انا ديسمبر خلاص انتهى شغلي ما اسوي شيء بعدها. ما تجي كذا. ترى هي فكره انه لازم دائما نحتاط، لازم دائما نتوكل على رب العالمين سواء عام 2020 او غيره من الاعوام، ورب العالمين يلطف فينا اجمعين. وباذن الله الايام القادمه اجمل واحلى باذن واحد احد. غريبه التختيمه صح؟ ولكن سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. وهنا اقول لكم تذكير بالفيديو اللي سويته لفتح الصندوق لساعه ابل السلسله السادسه والاس اي، والفرق ما بينهم هل تحتاجوهم او لا. يمديكم تروحوا تشوفوا الفيديو. اشوفكم على خير.